ايبي شورت شي تبدز اوي دامان خزو شي تبدز. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، لاباس، كلشي هو هذاك. اليوم كما العادة معود عليكم بالافكار الواعره. اليوم جبت لكم واحد الفكرة ناضيه، لحت لكم في story، قلت لكم شنو كان كيصحب لكم باش كنتو صغار، واش فهمتي، نضحكوا حتى حنايا ونشطوا، فهمتي. قلت لكم انا في story، قلت لكم بلي انا كان كيصحب ليا بلي العالم كامل فيه غير المغرب. حنايا فهمتي الطفولة ديالنا دوزناها شوية في شكل، فهكاك علاش الاخوان اليوم غادي نشوفوا الردود ديالكم. صافي بلا ما نطولوا بزاف في المقدمه، ولكن قبل ما تنساش دير واحد like، واحد abonné، فهمتي، ولا بدا خصك ديرها. نغفيكم انا ما ديروهاش، لا لا عافاك، هيديروها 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 الاخوان. صافي وبسم الله الاخوان. مع اول commentaire، كان كيسحاب ليا الله كيشوفنا في الكاميرات وكنبقى نقلب على الكاميرات في الدار. ناري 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 ناري، جهنم الاخوة. شوفوا بدون مقدمات بلا والو، جهنم، مرحبا بك جهنم، فهمتي. سبحان الله، باش كنا صغار كنا كنبسطوا الامور، كاينه الجهنم وكاينه النار، داكشي easy ساهل، ما بقاوش نعقدوا علينا. درتي اعمال جيدة غادي تدخل الجنه، درتي اعمال سيئه تدخل النار، داكشي easy الاخوان، ما فينا ما بقاو نعقدوا راسنا. وسبحان الله كان فهمتي، ولكن المشكلة مناش؟ من الابوين ديالنا. كانوا خصهم فهمتي، الاباء ديالنا في الاول كانوا خصهم يزيدوا يفقهونا في الدين كثر باش فهمتي نطلعوا على الدين بزاف. كان كيسحب ليا باللي الا صليتي فوق شي حاجة طويلة غادي يشوفني الله. سبحان الله، نيه غادي نصليو فوق شي حاجة طويلة غادي يشوفنا الله، فهمتي. اوه لا لا، بحال الله فهمتي، قلت لكم باش كنا صغار كنبسطوا الامور بزاف الاخوان، والعقل ديالنا فين مشى؟ غادي نطلعوا فوق شي حاجة طويلة غادي يقربنا بالله. استغفر الله يا رب الاخوان. وداير عليه والله. شوف الطفولة ديالنا احسن طفوله، سواء من اللعب سواء من كل شيء. اما دابا الجيل ديال دابا، اجي انا من اين اجي؟ المهم الاخوان، اما الجيل ديال دابا ما دوزت الطفوله. دابا الاغلبية مع التليفونات، حنا دوزناها في التلفازه، في التراب، دوزناها في كل شيء. دابا الجيل ديال دابا اللي كتلقى عنده تليفون، حول ولا قوة الا بالله. كان كيسحب ليا المدير والاساتذه كيباتوا في المدرسه. هذه سواء كان كيسحاب ليك ولا لا، راه كانت كتوقع ولحد الان باقي كتوقع. دابا راه بنادم ديال بصح، كاين بزاف ديال الاساتذة كيباتوا في المدرسه، كيخرجوا مع 12 ديال الليل. ونيري على سماري، نيري نيري. انا باقي عاقل على واحد الدري صاحبي قال لي انا نخدم في اي خدمة الى الوظيفه، ما باغيش يخدم في الوظيفه. المشكلة ما كيقراش مزيان، شحال جايب؟ جايب 4، باغي يخدم في البني. كان كيسحب ليا ماما كتولد البنات وبابا كيولد الدراري حيت كانت عنده الكرش. لكم الراي الاخوان. شكال انا اول مرة غادي نسمع على شي حاجة بحال هكا، حيت ديال بصح باش تفكر فيها ما يمكنش، صعيبة تفكر فيها بحال هكا. ايه الطفوله دازت عندنا زينه، فهمتي، فهمتي البساطه. انا قلت لكم البساطة في الحياه، الطفولة ديالنا حنايا دازت البساطه، ما كاين لا تعقدات لا والو، كنجيو l'autoroute كنجيو fast، داكشي ساهل الاخوان، فهمتي. ندوزو لل commentaire الاخر. كان كيسحاب ليا الا مشيت لل parabole وبديت كندوي غادي نبان في التلفازه. المشكلة ما ضحكتنيش شنو كان كيسحاب لي ولا شي حاجة. دابا كنتخايل مو ولا اختو ولا باه باش غادي يشوفوه كيهضر مع ال parabole. المقاومة وثاني ولاو كيشوفوا داك التلفازه، ولاو حنايا جوج ماتشات ما شافوا لا تلفازه لا والو. دابا باغي نعرف اخويا شنو كنتي كتقول باش كنتي كتشد parabole، شنو كنتي كتقول ديك الساعات. دابا كنتخايل شنو كان كيقول ديك الساعات. الله شو الا كان كيتفرج فيا هاد مول هاد ال commentaire هذا الاخوان، الاخوان، الاخ مول تفلاشيش الاخوان، المهم ادخل قول لي شنو كنتي كتقول في صغرك. هادي ما فكرتش فيها، انا ما عمري ما فكرت فيها بحال هكا. انا من الاول كان عندنا واحد ال parabole، ما كانش عندنا ال télécommande، كان عندنا واحد ال parabole كتبقى تبدل به كيك. علاش ما كانتش sérieux هادي في بالي، فهمتوا الاخوان. هاد ال commentaire من عند واحد البنت، كان كيسحب ليا الا كبرت غادي نولي فرحان. جماعة دابا حنا جايبين هاد المشاهدين باش يضحكوا، تيجيتي باغي دابا طلقوها تسرح الاخوان، طلقوها تسرح. بنادم باقي شاغل راسو بالدنيا وداكشي، راه اي واحد جاي نموت هذا شنو يدير؟ يصلي صلاته، يعبد الله عز وجل، يكون مرضي والديه ولا ماتوا ليه الله يرحمهم في النار، ما يطلقها تسرح. وتي اختي ما تبقاي تجي تكومونطيريها بحال ما هكا. حنا جايين فهمتي المشاهدين نضحكوهم، فهمتي نفرحوهم، فهمتي. انتي دابا جاية تجي تنكدي علينا، كنا فرحانين، كنا كنفكروا في داك الدري اللي كيف شي قدام parabole كيدوي. كاين كيسحاب ليا باللي كاع هاد العالم اللي كنعيشو فيه غير مبني. دقيقة الاخوان، نحيدو هاد المايك هذا باش يلاه ندويو معاه، باش يلاه فهمنا، فهمتي؟ دابا نفترضوا بلي هاد العالم مبني كامل، شكون اللي بناه؟ راه انا كنت صغير ما نفكرش بحال ما هكا، غادي نفكر باللي المغرب كامل راه هو العالم كامل، المغرب هو العالم كامل. الحق انا هكا كنت كنفكر بلي المغرب كامل الاخوان، المغرب هو العالم كامل. ضربت ميريكان، ضربت روسيا، ضربت ايران، ضربت كل شيء. عندك يصردوا لنا شي صاروخ. هذا هو الفكر ديالي بكل رجل، انا بحال ما كنت كنفكر بحال ما هكا، فهمتي؟ العقل ديالنا بسيط سبحان الله. في الطفولة كان سبحان الله، الطفولة كانت ديالنا easy، ما كناش كنفكروا بزاف، طلقينا تسرح. دابا تلاهينا مع الدنيا الاخوان. دابا كاين اللي عنده الباك، الله يحفظ، الباك ولا باك، لا انا العام الجاي عندي ولا باك ولا. المهم الاخوان دعوا معايا، العام الجاي عندي ولا باك. ايوا صافي الاخوان، هنا وصلنا la fin ديال الفيديو. مبغيتش نطول عليكم الفيديو بزاف، فالا بغيتو شي part 2 كتبوا لي في الكومنتات نعاودوها، واللي بغى يكتب شي commentaire بحال هكا باش يطلع الفيديو الجاي، انستغرام ديالي تحت في ال description، دير التعليق ديالك شنو كان كيسحب لك باش كنتي صغير، والفيديو الجاي ان شاء الله غادي تكون فيه. فكان معكم هيثم، دير معاك واحد like، واحد abonné، peace.